مما فضيحة. اليوم عندك الشعب التونسي يصبح مريض، قزمونا، حشمونا، ذلونا، ومرضونا، وبكيونا قايمين على الفجر. شعب تونس وما أدراك، راهو رد بالك، تونس التاريخ، تونس الحضارة، تونس 7 مشاركات، تونس أول انتصار عربي إفريقي. يظل لي فما عباد ما حسيتش بحجم تونس، قيمة تونس بالعالم. السلام عليكم أصدقائي الكرام. الفيديو ديال اليوم فهو ماشي فيديو عادي، فيديو يستحق المشاهدة. فبلا ما نطول عليكم، كيف ما شاهدتوا معنا بحول الله في بداية الفيديو، كيف ما غنشاهدوا في تتمة الفيديو إن شاء الله. نمروا للفيديو. مما فضيحة. اليوم عندك الشعب التونسي يصبح مريض، قزمونا، حشمونا، ذلونا، ومرضونا، وبكيونا قايمين على الفجر. شعب تونس وما أدراك، راهو رد بالك، تونس التاريخ، تونس الحضارة، تونس 7 مشاركات، تونس أول انتصار عربي إفريقي. يظل لي فما عباد ما حسيتش بحجم تونس، قيمة تونس بالعالم. متاع تونس يمثل شنو؟ نتفرجوا ماناش مصدقين، نتفرجوا وصلنا لحد هو نتكلم تحت رقابة فنيين، وهذا شعوري. وصلنا لحد وانك بالدقيقة 70 تقريبا لو كانت مقابلة ملاكمة كنت ترمي المنديل. انت خاسر، ماذا بيك تكمل تلعب الوقت ما يوفاش ومش تخلط؟ لا، احنا خاسرين وماذا بينا نرميو المنديل. وقف، ستوب، يجي، ما عادش نجمو. ناس تبكي، ناس مضحية، ناس جايتك الغادي، حتى ملايين وفلوس ودنيا وتعب، مش في الاخر يراو اشباح، يراو واحد على البنك ما هو فاهم منها شيء. بعد ماتش بلجيكا اللي خسرنا فيه 5-0، خرج عمل ندوة صحفية. في الندوة الصحفية تحدث مسؤوليتي وكذا وكذا، ومن بعد بدل اللغة في المرة هذه، ولكن هو وتكلم باللغة الفرنسية بطبيعة الحال، لغته والإنجليزية، لكن قال كلمة برك بالعربي، كلمة فقط بالعربي. قال نحشم، سامحونا، نحشم على 5 متاع بلجيكا. شو باش تقول لنا توا؟ وانا خرجت في التلفزه قلت بربي خرجها من قاموسك، قال لي نحشم، ما عادش تحشمونا. قال لك ليش؟ هذيك الحشمه صغيره، هذيك حشمه وجهك يا حمار برك. هذه الحشمه هذه وجهك تخبيه، خبي وجهك امشي تخبى. شو اللي عملت فينا؟ واللاعبين معناها فريق حمى، فريق فوضى عارمه، فريق بلا روح. تتفرج ماكش مصدق. راهو اللي صار البارح يدخل التاريخ الاسود للكرة التونسية. البارح يوم اسود في تاريخ كرة القدم التونسية. تقول لي راهو نحكيه على كأس العالم. نقول لك ما هي تحكي على كأس العالم؟ تونس البارح خارج العالم، مش في العالم. 48 اللي ريناهم برك، 48 اخي بوحده تقول 49 حتى الفريق الجديد كوراساو والله العظيم يعمل لك كيف تلقائيه، وناس تجري وناس كذا وترى وقليب وكذا، ووصلوا 1-1 مع المانيا سامحني، والمسؤولين تتفرج باش تغير وتعمل وكذا. اول ناس تتحاسب
المسؤولين. صبري اللاموشي بركشي جاء خلع باب الاتحاد التونسي ودخل قال لهم انا ندرب، تعطيوني توا الهديه هذه تهديوا لي كاس العالم. بركشي هو فرض، لا احنا مشينا له. الناس اللي عينته كيفيه تعيينه على ان اساس تعيينه هو بطال فريق سعودي من الدرجه الثانيه نحاه، معناها تخلى عليه. اذا الناس كل تتحاسب. اللي وقع للشعب التونسي هذا، سامحني ما نقولش، حبش نقول كلام كبير، ولكن لا يقبل تماما، وهذه اهانه يجب محاسبه كل من تسبب فيها. كنت تتذكر انت في الحصه الاولى والثانيه ما زلنا ما لعبنا حتى مقابله. انا ماذا قلت بالضبط؟ قلت 5-0 ضد بلجيكا ما تقلقنيش. ماذا يقلقني؟ وأن صبري اللاموشي على بنك الاحتياط، على بنك البدلاء، كمدرب كإدارة للفريق، وهو قدام كوتش يعرف، حسيته دخل بعضه ما يعرفش يعمل، ولا داخله بعضها، ولا كبه داخله كبه خارجه قيام، ما يعرف يعمل تغييرات. خوفني، وقلت انا بالحرف الواحد صبري اللاموشي دايخ، وهذا اللي يخوفني. يا اخي تاكد دايخ، والبارح الناس كرت، والناس اللي وكل لي انا قلت دايخ تو 5 ايام قالوا يزي من التنبير او ينبر علينا، هاكم ريتوا. ودايخ دوخنا عذبنا وبكينا. لو يستمعوا المسؤولين لكلام هذا ويرجعوا للناس اللي فعلا نقدت الفريق التونسي، نقدت بحب يا مؤيد، وانت تعرف، انت ادرى. صحيح. انا تونسي ونحب تونس ونضرب على تونس بالبونيه، ما تضحكش عليا، ندافع عليك. لان الليل صلى الله نقول تونس مع تونس. اما حتى البارح في الحصه كنت تتذكر مع عبده قال لي شبيك قبل ماتش قبل الماتش قبل المقابله هاو حاضرين صح. قبل المقابله قال لي شبيك متشائم؟ انت مش متشائم، انا واقعي. مرات في حاجه كبيره راهو، مع الاسف ضبابيه كبيره، مع الاسف الضبابيه تاكدت. نسمعوا كلام اللي يبكينا، ما نسمعوش كلام اللي يضحكنا، نسمعوا كلام اللي ينفعنا، ما نسمعوش كلام اللي يهزلنا معنويات هي هابطه بطبيعتها. هذاك علاش سامحني مؤيد، سامحوني الاولاد، سامحوني الساده المشاهدين. اكيد شعور اي محب 5 متاع الصباح دونك تونا 5. انا خايف على نلعب ضد اليابان تو في 7. لا ان شاء الله تكون ردة يستر الله، خلينا متفائلين. ان شاء الله ردة فعل. بربي سؤالك ممتاز، لانه يجاوبوا فنيين. هذا علاش انا ناخذ في اطار فني. ناخذ في اطار فني. بيلسا مدرب المدربين اللي هو قرر بيب جوارديولا وقرر الناس الكل والكل يعترفوا له. هو الان مدرب اليوروغواي. تعرف شو عمل مؤيد؟ اليوروغواي تشارك في كاس العالم، قال ما نعمل حتى مقابله وديه، ما يشوفني حد وما نشوف، نمشي بمعنوياتي كامله. اختيارات، من بين الاختيارات وانه تو انت مشيت كنت قاعد، معناها عملت مقابله بلجيكا اللي كانت بطبيعه الحال ربما هي اللي حلت الباب، حتى السياده وكمان ولات خلاص ولات كيفها، معناها قالت 5 شبيه بلجيكا 5 حتى احنا و5 معناها مع الاسف ولينا تونس وما ادراك. والله يخذلونا، راهو شيء يوجع، راهو شيء يوجع. لاول مره اعتقد منذ سنوات جميع المقاهي مفتوحة للصباح ولهزيز في الشوارع. حقيقة مشهد اتمنينا يكتمل بصورة جميلة. بالطبع، وهذاك على الأقل احترموا، هذاك على الأقل كنا نتمناه. علاش قلت لك شعب تونس راهو ما قامش مليح، إذا كان رقد فعلا ما قامش مليح. شعب تونسي قام مريض، لأنه راهو في العالم الكل، مش ما نقولش تونس بقى، في العالم الكل شنو اللي خرج الشعوب للشارع؟ كرة القدم. شنو اللي فرح الشعوب؟ كرة القدم. لكن مع الأسف فما شعوب تفرحها فرقها الوطنية، واحنا عندنا فريق وطني مع الأسف خلى الشعب التونسي بدمعته. والله الشعب التونسي بدمعته، وذا راهو ما يغفره لكمش إلا إذا كان عملتوا معجزة عشان نجموا ننساو شويه. طيب مازالوا يقبلوه الملاعبيه، مازالوا نجموا يقبلوه. ايضا نقطه تصريحاته الاخيره اللي حمل المسؤوليه كامله للاعبين. لا ما عادش، انتهى، قطيعه.
حتى اللاعبين يرفضوه. ونأكد لك على حاجه وانه صبري اللاموشي معناه ما عادش ممكن تماما، حتى هو شخصيا الان مدرب جديد، لا مدرب ما نجم يكون كان حل وقتي تاع زوز مقابلات. يستحيل حل وقتي اللي هو منظر الكبير وانيس بوجلبان اللي هما موجودين في الاداره الفنيه للجامعه. في وهبي الخزري ايضا اسم مطروح. وهبي ماهوش مدرب، معناه ما عنده مش قيمه، معناه ما عندوش الشهايد العلميه والكفاءات وكذا. هو وهبي الخزري البارح معناه سامحني والله ملاحظتك الحكم مشى ينبه عليه مرتين، كان متحمس اكثر من لاعبي. كان تبعت انا صحيح. تبعت المقابله مشى ينبه عليه الحكم مرتين، كان متحمس اكثر من لاعبي. معناه سامحني. وصل صبري اللاموشي قال في تصريح قبل، والله مسكينه لتونس، والله مسكين الفريق التونسي. تعرف قال قبل؟ قال صبري اللاموشي لو عندي الامكانيه نلعبه لانه مازال في فورما. قالها في تصريح اعلامي. يا ودي قداش هنتنا، قداش طيحت قيمتنا. مش معناه انا صبري نحبوه وهبي نحبوه الناس الكل. وهبي متقاعد عنده قداش؟ هذه قلة. قال لو عنده الاوراق وهذا راني لا امان هذا مازال يقعد معناها. خيبة امل كبيره اليوم بريمون هي تحققت بالرسمي المره هذه خيبه الامل الحقيقه. معناها اوني اسومي معناها حزن كبير، حاله نتاع حزن معناها، لانه بريمون حتى توا جاي في ثنيه ما رقدناش، الناس كل مصبحه براتيكمون. جاي في ثنيه معناها واحد يسودي منين باش يبدا؟ لا مش باش يبدا، خاطر راني بوزيتيف معناها في حياتي نورمالمون، نحب نغزر قدام. Comment repartir معناها فهمتي؟ comment rebondir, comment trouver les solutions, comment trouver les justes mots. حتى الكارثه صارت معناها وفضيحه، اهانه لتاريخ بلاد كانت بيونير في الكوره في الافريق وفي البلدان العربيه. يهانا البلاد 7 مرات في كاس العالم، يهانا البلاد اللي فريمون كنا نمنيو في رواحنا. سامحني جوست هاني باش نكمل. كنا نمنيو في رواحنا وكنا معناها نسيو نكذبوا فوالا الكلمه. مي لي سينيو الكل كانوا واضحين معناها اون ايتي تري بروش دو لا فايت، خاطر البارح سيتي اون فايت كوليكتيف انديفيدويل. معناها كي نجيو نشوفوا جروسو مودو هكا افروا ليه باسكو اوني ديجا 9 سوايع برك بعد الماتش اون فا دير بريسك افروا، وخاطر راهو اللي يتشنج وتهزوا العواطف واحد وكل ما ينجمش يبني ويعاود. لكن كي نشوفوا افروا ونحاولوا نحلوا هكا نشوفوا ان بو معناها راهو لي ريد فلاك كيما نقولوا معناها لي سيني نيجاتيف اللي كانوا يلزمونا باش نعملوا رياكسيون كانوا موجودين. من إقالة سامي طرابلسي اللي هي فهمتني إقالة كانت في بلاصتها صحيح، لكن لو شوا الناس كل تاع صبري اللاموشي كنا ناخذوا فيها بيك دي بانسيت معناها سادير كنا نكذبوا نسيو نقولوا بوتيتر ان شاء الله لغة العادة بتاع الكورة مدورة وما هو ولا ماتش وكل شيء نجم يصير في 90 دقيقة وكلا حديث البراتان الفارغ فهمتني. باش نرجع لكم ديجا دكتور في الاخر جست كملت هاني حبيت نقول حاجه برك اللي صحيح معناها سي اون تري غروس ديسيبسيون وحاله نتاع احباط معناها نتاع حزن. اني الحقيقه معناها هذه ثالث ولا رابع مره برك معناها في حياتي 35 عام كوره ما نجمش نتجاوب، ما نجمش حتى نرقد، ما نجمش نخمم معناها الحقيقه معناها صدمه لا بعد ماتش كوره الحقيقه واحد يتحس وكل على بلاده وكل مي براتيكمون هذه اكثر مره معناها توجعت فيها معناها في معناها تحس اللي فريمون اون في الكيان ميو فير. لا تو علاش ديما نرجع نقول تو الجمعه اللي فاتت قلت لكم ونعاودوا يا ولادي يهديكم ربي اللغه راهي مطموع وطميعه وماتشلول راهي بتقعد جمعيه محترمه والناس كلها ماتش سويه يا ولدي هديك احترموه الماتش يا نيس، نحترموا كاس العالم نحترموا الماتش ونمشيو افيك دي زامبيسيون اللي ريناه البارح غلطت على كامل مستويات بالضبط. تلقى ما تقول لانه الحقيقه اللي صار البارح اكثر من كارثه
اللي صار البارح هو نتيجة تراكمات، وهاني باش نجيك معناها بالتدريج. لكن أنا بالنسبة لي نبدأ بالجماهير، نبدأ بالشعب التونسي اللي كل ما تسنح الفرصة بعد الكلام وبعد الحديث وما ناش باش نشجعوا المنتخب وما ناش باش نكونوا ونحن عنا الأندية متاعنا، لكن الجماهير اللي تسهر 3 متاع الصباح واللي تشرب القهاوي الكل واللي تعمل كل ما في وسعها انها تقعد 3 متاع الصباح وخدمها تستنى فيها من غدوه، وبرشا حاجات وراها تستنى فيها من غدوه. كيفاش باش يرقدوا؟ والصغار اللي رقدت وعاودت قامت، والصغار اللي تمسحت دموعها من بعد، والصغار اللي ما تقبلتش، هذا الكل معناها شكون باش يعوضوا؟ من المسؤول اللي باش يعوضوا؟ المدرب هل هو باش يعوضوا وإلا اللاعبين باش يعوضوا؟ هذا الكل خلينا متوانسة اللي نحن في بعضنا، حتى كي نقوموا الصباح نعرفوا بعضنا ونسلموا على بعضنا ونقولوا بون هزيمة، لكنها هزيمة ثقيلة. حتى باش تقول صباح الخير الصباح ما نجمتش تقولها، لكن ما قمناش ما رقدناش. الناس اللي في الغربة كيف معناها اللي هذا يقول لك كيفاش باش نمشي نخدم، وزملائي العرب شنو باش نواجههم وشنو باش نقول لهم، شنو الحشمة اللي في وجهي باش تكون 5 بعمري ما كنت نتصورها. تلقيناها ال5 راهو في روسيا، لكن ما كانتش بالطريقة هذه وبالوضعية هذه وبالكارثة هذه اللي كانت البارح وبالرداءة هذه اللي كانت البارح. الناس اللي في الغربة اللي في أوروبا اللي يقول لك ولدي صغير قام الصباح يقول لي أنا ما نحبش نمشي لأنه زملائي في المدرسة لي ماروكان ولي بلج ولي الفرنسيس باش يقولوا لي 5 ربحوكم 5 بنا نتيجة. معناها الصغير اللي أنا نحب نربيه، اللي البرا نحب نربيه على حب تونس، خاصة من خلال المنتخب ومن خلال الرياضة، خلينا نكون صراحة، يقول لك أنا باش نحشم، باش تشريها الحشمة هذه الكل معناها تجمع البارح. وشفنا الناس الحقيقة معناها الكم الهائل متاع الغضب والكم الهائل متاع الحسرة، ناس بدأت بستريس وكملت بأكثر ستريس وتقول لك نحن وين ماشيين. لكن معناها une première impression c'est que déjà فما un constat c'est que on a raté l'entrée متاعنا et on l'a raté haut la main. معناها عطينا صح، معناها on a tout fait pour entrer du mauvais pied, on a tout fait باش ندخلوا بصفة كاتاستروفيك كارثي. et puis on a montré زاد للناس وخاصة العباد اللي تبع فينا، نقرا في عناوين الصحافة اليوم اترونجير شيء حشم انا كنت باش نقراهم الحقيقة وراني بطلت يعني الحقيقة لا اقراهم الحقيقة. معناها فما دي حقيقتنا، فما دي تيتر اللي يمسوك في كيانك على الاخر، فما دي تيتر اللي يوجعوك من الداخل الستيرا ابستراكسيون فات من الوجيعة كيما كانت تحكي نعيمة، والصغيرات اللي يحلموا والكبار زاد اللي يحلموا. abstraction fait de tout ça معناها on avait les moyens de mieux faire. فهمت؟ حتى بالمجموعة الحالية نفس المجموعة عملنا بها مخير. اي voilà on avait les moyens de mieux faire. لكن l'impression générale البارح c'est que فما بهتة، فما une apathie، فما دهشة. ما مدرب معناها الحقيقة مع كامل احترامي مدرب لا يحكيو ماهوش مصدق ابارامون هو فين معناها ماهوش مصدق اي اوكين رياكسيون. معناها اللي يوجعك سي كو الماتش قاعد يمشي والريزولتا تحسه جاي، والبونتو الثالث تحسه جاي، والرابع تحسه جاي. ابستراكسيون فات مسخيري غلط ولا زيد ولا عمرو ولا قرقير. حتى الملاعبيه كي غلطوا كل من مدرب ما حط شيء. فما ان انفيرونمون كي ني با سان، فما ان انفيرونمون تاع قله ثقه، فما ان انفيرونمون تاع وزاد معناها كون لو ديز اون بون فوا بور توت. فما زاد لاعبين اللي سكروا بلوز انتيليجون اي بلو دوي كو لي زوتر. فما لاعبين اون ايتا دومي فورم الور لا معناها يا لطيف معناها تهز عبد تحط عبد اخر معناها ندخلوا من بعد العبد يعني زاد دوك انت عمري ما ريت ولا في تاكي ما كيك حتى كي يكور في تونس. نكون وصلنا الى نهايه الفيديو، ما تبخلوش علينا بلايك وبسبسكرايب وفرقع داك زر الجرس باش يوصلك كل جديد اول باول. فلاش نيوز الحدث قبل ما يدور.